ورحمة الله وبركاته. اليوم طبعا المقطع الأول في قناتنا، فتستعدوا للقاء الحياة الواقعية. ويلا طبعا هذه اللعبة أنا جربتها وطبعا كانت حلوة، وبدنا نشارك متعتنا معكم. طبعا بدنا نشوف هذا. طبعا بنعمل هالقد بعدين الصناديق، وبنعمل في المعدات والأشياء. طبعا حنطلع من اللعبة ونرجع لكم. طبعا أنا قاعدين بنرجع للعبة. طبعا بدنا نرجع مرة تانية عشان صار معنا مشكلة، أنا بحلها بعد الفيديو. طبعا هاي رجعنا نكمل معكم بقية اللعبة. طبعا اكتبوا لنا في التعليقات شو فائدة هذا الصندوق.
وقلنا نعمل الفاس. هنعمل طبعا فاس بس لازم نعمل حبل، ولسه بدنا نعرف كيف بنعمل الحبل. عشان طبعا اكتبولنا كيف بنعمل الحبل. يجب علينا ونضطر طبعا بنكون هيك متنا. وهيك طبعا وهنا رجعنا. طبعا بدنا ناخده من الجسم. طبعا نفتح الصندوق وطلع. اليوم لا تنسوا الاشتراك في القناة واللايك وسلام والشير.